ننتقل لصوت آخر من الأصوات الشاب اللي موجود أيضا معنا في هذه السهرة، الفنان محمد صفرار المهري. مساء عليك بالخير يا محمد. مساء النور. يا مرحبا بك. مرحبا بالجميع إن شاء الله. أبو حكيمة، يمكن هذه نقول مش البداية، لأنك أكيد لك كذا تجارب ربما خارجية من خلال العديد من المشاركات أو الجلسات، ولكن كجو كذا أيضا بهذه النخبة المميزة من الفنانين، هي الأولى؟ نعم، هي الأولى، كانت بدايتي كلها شعبية. نعم. والحين حبيت أن يكون أقدم العمل أن يكون وطني قبل كل شيء، ويكون أول عمل اللي هو العمل الوطني. البداية وطنية. البداية وطنية إن شاء الله. إيش القصيدة اللي اخترتها إذن لهذه المناسبة؟ القصيدة اسمها رايات مجدك، من كلمات الشاعرة بشرى الحضرمية. ومزقت فيها لحنين، واحد من لحن تراث مهري بدوي، والآخر هو من ألحاني أنا. اللحنين في سياق نص وطني واحد. في نص وطني واحد وأغنية واحدة يعني. نعم. والجميل أيضا محمد إنه البدايات الوطنية هي البدايات الحقيقية التي تقرب الفنان وصوت الفنان من المشاهد. أنا عندي وجهة نظر بأن الفنان، وجهة نظر من عندي أنا، أن الفنان أول ما يبدأ أفضل قبل ما يبدأ بأي أغنية عاطفية أو غيرها، يبدأ بالعمل الوطني. نعم. وهذا أول عمل إن شاء الله لك أيضا. إن شاء الله. جميل. إذن الفرقة جاهزة معنا لهذه الإيقاعات الجميلة. هذا التواصل معكم مشاهدين الكرام من منتجع سمهرم السياحي القرية الشاملة بهذه الإيقاعات التراثية النغمية الوطنية، أيضا نقول في بداية هذا المشوار مع فرقة العطاء للفنون الشعبية، وما شاء الله عليهم أيضا جاهزين لنسمع أحلى النغم. تفضلوا. داني دانا هدوي كريم كريمة ودانا دان داني دانا ويا حافظ ليش عمان داني دانا افخري بالعيد يا بلادي لابي اهدانا دان داني دانا وانثوري رايات مجدك يا عمان داني دانا البسي داري عقود وسندسي يهدانا دان داني دانا والحلي منثورة بزوايا المكان داني دانا هلك تهانينا من قلوب رضي اهدانا دان داني دانا سيدي قابوس يا بني عمان داني دانا سيدي قابوس يا بني عمان العيد يا بلاد الأبية وانثري رايات مجدك يا عمان البسي داري عقود وسندسية والحلي منثور بزوايا المكان افخري بالعيد يا بلاد الأبية وانثري رايات مجدك يا عمان البسي داري عقود وسندسية والحلي منثور بزوايا المكان العيد يا بلاد الأبية وانثري رايات مجدك يا عمان البسي داري عقود وسندسية والحلي منثور بزوايا المكان Thank you.
والوطن دايم في عزك مصان يا عمان العز يا شعاع ضية سجل التاريخ في هامة الزمان نبذل الأرواح من أجلك هدية والوطن دايم في عزك مصان بقريب العيد يا بلادي الأبية بالعيد يا بلاد الأبية وانثري رايات مجدك يا عمان البسي داري عقود وسنداسية والحلي منثور بزوايا المكان والحلي منثور بزوايا المكان والحلي منثور